يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى عندنا روتين حلو يا بنات، ان شاء الله يعجبكم. طبعا هتشجع طبعا البنات اللي كسلانه تقوم تعمل اي حاجه، فيديو ان شاء الله يشجعكم. عندنا طبعا مواعين، عندنا اكل يا بنات، عندنا طبعا بوتاجاز، وبعد كده هنروق بقى المطبخ. ان شاء الله الروتين ده ان شاء الله يعجبكم. يا بنات بنصبر بقى المواعين كده مع بعض كده. اول حاجه بنبدا بقى المواعين الاول عشان المطبخ كده يكون نظيف ونعرف طبعا نشتغل في الاكل. بس بعد المواعين الاول هنعمل بوتاجاز عشان تبقى نضيف كده ونعرف نعمل الاكل كده كويس. روتين سهل وحلو ونشجع بعضينا كده. هنعمل بقى يا بنات ان شاء الله نعمل فراخ، هنعمل لوبيا، هنعمل رز بشعريه. اكله سهله جدا. اللوبيا طبعا خفيفه جدا ومعروفه يعني بحبها. لازم اول حاجه يا بنات طبعا نبدا بالمواعين الاول. المطبخ كده رايق حوالينا مواعين، وبعد كده نخلص بقى الاكل. ان شاء الله يبقى روتين سهل جدا وبسيط عليكم. بنشجع بس البنات، بس ايه بتبقى بقى الجو ساقع، بس ما تخش المطبخ كده وتفتحي الميه كده وتيجي على ايديكي هتلاقي نفسك فيها اتشجعتي على طول. وتشغلي المطبخ كده، تخشي بقى على طول الشقه كده تروقيها. لو الواحد لو قاعد هيكسل. على فكره والله وقفه المطبخ حلوه يعني مش وحشه. المطبخ لما يكون نضيف بتبقى حاجه حلوه كمان، تحس كده الشقه كلها نضيفه لما يكون المطبخ نضيف. اساس البيت هو المطبخ. مطبخ رايق كده ونضيف مفيهوش حاجه، بتبقى الشقه تحس كده هي رايقه ونضيفه. كده يا بنات احنا خلصنا بقى المواعين. طبعا دخلنا على البوتاجاز بقى بتاعنا. اول حاجه بنجيب الليفه دي يا بنات احنا بنخليها للبوتاجاز بس. اول حاجه بنمسك على البوتاجاز كده الاول عشان لو في حاجه ناشفه زي كده بنبله كده وبالليفه كده والصابون كده. ومعانا بقى السلكه كده بتاعته، سلكه حلوه كده بنصبر بقى البوتاجاز دي عند اي بتاع منظفات بتجيبوها. بس اول حاجه بنمشي كده بالليفه كده بالشكل ده كده، نبله كده بس كده، والازاز كله كده والجناب. طبعا برضه في حاجات ناشفه، طبعا الليفه طبعا مش هطلعه. بنجيب بقى السلكه بتاعتنا
بصوا يا بنات اهي، عندنا بتاع المنظفات اللي بيبيع الصابون والاريال والحاجات ديت اهي يا بنات. طبعا دي جميله جدا، نحط فيها صابون كده ونلبس في شويه ميه كده. الليفه دي يا بنات بتخلي البوجاز لكن لسه جاي جديد. بصوا يعني دي حاجات ناشفه عشان امبارح ما عملتوش. بصوا جميله قوي السلكه دي. الليفه دي بتتباع في المنظفات يا بنات، طبعا التلاته منها كده ب5 جنيه يعني مش غاليه. خلي البوجاز كده بيلمع وجميل، والحوض كده بتاع المواعين كده. بصوا بقى نعمل ازاي، مفيش طبعا حاجه ناشفه من الاكل وكده كان ملزق. نعمل بقى كده. طبعا بصوا الازاز برضه نمشي عليه كده. ندخل بقى السلكه دي جوه كده عشان لو في حاجه جوه لازقه ولا حاجه كده. بصوا يعني بقى لازقه ازاي، في حاجات كده ناشفه ازاي. بقى برضه جنب العين دي كده بصبعك كده، وتمسكي حته سلكه صغيره كده. بصوا كده تحط بس صابون المواعين بس وخلاص على كده. والسلكه دي بتخلي قشطه كده معاكي. دي بنانه صغيره برضه مفتوح البن والحاجات دي. بصوا ناشفه ازاي. ولا ميه سخنه ولا اي حاجه، هي بس حبه صابون كده وشويه ميه كده من الحنفيه تمشي عليه كده. تحسسي كده بايديك كده لو في حاجه ناشفه ولا حاجه بتعدي عليها كده. بس طبعا بص بقى بتاع البوتاجاز الازاز طبعا مش هعمله بالسلكه، بالليفه كده عشان طبعا ايه مطرح الزراير بتبقى فيه ارقام كده وكتابه كده مكتوبه كده. السلكه دي ممكن طبعا تمسحه بالليفه بس كده. بنعمل ازاز، انما هنا عشان ستانلس عادي بالسلك على طول. بصوا بقى البيض عامل ازاي. بصوا شوف بيلمع ازاي. صراحه السلكه دي جميله، وبرده تنفع برده المواعين الالومنيا، بتخليها كده تلمع كده زي المرايه. بمشي برضه على الازاز كده بايديا عشان لو في حاجه لازقه كده. بصي ما ياخدش وقت، يعني 10 دقايق كده تبقى زي القشطه معاكي. بصوا يا بنات، بصوا شوفوا بيلمع ازاي كده بقى يا حبايبي. طبعا عملت بقى اللي هي اللي بتعمل فوق الستانلس طبعا بالسلك، وبعد كده نزلت بقى على الزراير والوش كده بتاع البوتاجاز اللي طبعا بالليفه. ما ينفعش طبعا في رسومات كده مكان العيون كده يا بنات اللي بتفتحي بيها والسك ديت. طبعا السلك ديت ممكن ايه يمسحها لي خالص. ومطرح برده الزرار كده بتاع الساعه ده دايما بالليفه، والجناب برده بالليفه. ما عدا بقى اللي فوق الستانلس بيعادل السلكه الازاز بالسلكه بس كده. خلصنا بقى كده هنشفه، وبعد كده هنخش على العيون بتاعته. بقى خلصنا من البوتاجاز بنخش بقى العيون بتاعتنا. فاحنا معانا اول حاجه الليفه ديت بتاعت البوتاجاز دي مخصصه بس كده للبوتاجاز بس. انا بس نعمل بقى الحديد بتاعه. وبعد كده العيون دي طبعا مش عايزه الليفه، ده عايز طبعا سلك. اول حاجه بقى نبدا الحديد كده. اول حاجه مش مدهن مش موسخ قوي، لو موسخ قوي بنحتاج السلكه ديت بتاعته عشان لو في حاجه ناشفه. طبعا ما فيش عنه بس بالليفه. بصوا بحط بقى حبه صابون كده على الليفه. نمشي بقى كده يا بنات كده.
السلكه طبعا لسه معانا، لان لو سبتيه طبعا يومين 3 كده لازم بقى محتاج السلكه، عشان لو في حاجه ناشفه حاجه من مطرح الاكل وكده على البوتاجاز. بصوا مش بقى كده. بصوا كده لما يكون ناشف ممكن احتاج بالسلكه، لازم مش هو كده مش محتاج السلكه. نقوم بقى الجنب التاني عملنا اللي تحت. بصوا كده طبعا عشان ايدي فيه على طول مش وسخ قوي يعني، عشان على طول بغسله. بصوا كده خلصنا اول واحده. طبعا بقى العيون دي بتحتاج سلك. بصوا كده مطرح الاكل وكده. بصوا الصفار ده طبعا مش هيطلع بالليفه، هيطلع بالسلكه ديت. بصوا كده بصوا يا بنات. بصوا كمل بقى كده. بصراحه السلكه دي جميله. تخيل البوتاجاز قشطه. بصوا العيون عامله بتلمع ازاي. كده بنلفها معانا كده. على فكره السلكه دي برضه يعني مش غلط على الايدين ولا بتعور الايدين، ناعمه بصراحه. بصوا ناعمه ازاي، ما بتجرحش يعني بالايد كده. بصوا يا بنات شوف بقى الفرق، فرق جامد يعني. بصوا برضه نادي عليها تاني كده، نمشيها كده تاني. حبيت بس اقول لكم يعني السلكه دي ما بتعورش، ناعمه جدا وحلوه على الايدين، متقلقوش يعني منها. بصوا نخش بقى على التاني ديت. حبه صابون. بصوا بقى دي منظرها عامل ازاي. لو هي ناشفه ولا حاجه على فكره مش هنعرف نمسكها فيها تعورنا، انما عشان هي طريه بصراحه حلوه. حتى لو دوست بايديكي كده ممكن بس احط هنا. بصوا عشان الفرق يا بنات ده اللي انا عملته طبعا. بصوا دي بقى تخليها بس كده للبوتاجاز، وتخليها بقى واحده تانية. لو عندك مثلا حله ألمونيا ولا حاجه خليها برضه تلمع كده زي العين دي كده. بصوا شكلها عامل ازاي. بس بقى الحته دي صفرا. بصوا بقى ده الفرق، بتلمع جميله والله من شكلها. بصوا اكن لسه جايه جديد كده. بقى بنات انا خلصت بقى البوتاجاز. راكم بقى البوتاجاز بتاعي. بصوا بعمل ازاي اكن لسه طبعا جاي جديد. طبعا الفوطه دي يا بنات انا مخليها بس البوتاجاز. طبعا ما ينفعش تعمل بحته مبلوله بالصابون كده وتيجي بقى حاطه العيون، لا لازم تخلي الفوطه كده مخصصه كده البوتاجاز كده يتلمع لها بالشكل ده كده. بصوا والعيون بقى كده والوش كده الازاز. بصوا بقى يا بنات عامل ازاي جميل جدا وبيلمع اكن لسه جاي جديد. بصوا بالشكل ده كده. ايه رايكم بقى في البوتاجاز بالسلكه بس كده العاديه دي انا وريتها لكم، والصابون بس المواعين. ننشف بقى الازاز كده برضو والعيون والازاز كده بتاع البوتاجاز كله كده بالفوطه النضيفه دي كده. كده يا بنات بقى خلصنا بقى البوتاجاز. بصوا شوفوا بالشكل ده عامل ازاي يا بنات. طبعا بقى نشفناه جدا بالفوطه اللي انا مخصصاها للبوتاجاز. طبعا بيلمع ازاي ونضيف جدا. وطبعا خلصنا ده اول حاجه بقى المواعين يا بنات. طبعا اساس المطبخ طبعا شطب المطبخ الاول المواعين الاول، بعد كده نخش على البوتاجاز، بعد كده بنخش على الاكل يا بنات. بس حبيت بس اوريكم ايه بعد ما قفلت البوتاجاز شوف شكله عامل ازاي كأنه لسه جاي جديد. نخش بقى على الاكل كده يا بنات. كده خلصنا المواعين والبوتاجاز نخش بقى على الاكل. كده يا بنات احنا خلصنا طبعا المواعين وخلصنا بقى البوتاجاز. طبعا قبل بقى بنبدا الاكل يا بنات طبعا بنصب الاول الحوض
بتاع المطبخ اللي بنعمل الاكل طبعا. نفس برضو السلكه بتاعت البوتاجاز ديت، بنحط بقى الصابون كده تخليه بقى بيلمع. بصوا كده يا بنات، قبل ما تبداي الاكل لازم ده يكون ايه نضيف جدا كده معاكي. طبعا السلكه دي بتخليه بيلمع. الحنفيه برضو كده كده. قبل ما تبداي الاكل كده لازم تصبني كويس الفوق الحنفيه كده. طبعا بالحته دي انا حطيتها ماشي الرخامه بتنزل بقى ميه كده، عشان كده حاطه الحته ديت. في الاخر كده بغسلها بالماء كده. لو سبتها كده الميه تنزل على الارض، عشان كده بحط حاجز كده يعني، بحط بقى الحتت ديت بغسلها كده غسله حلوه كده. بصوا الصفار ده كده نشيله. انا بس اوريها لكم. بصوا ده كده كل ده بالشال كده. بصوا بالسكينه كده تمسكي كده دبوس كده. بصوا عشان في برضه حاجه بتبقى طريه كده. بصوا ده كده تشال عشان تعمل الزفاره، ما ينفعش انت ايه تغسلها كده. بصوا يا دبوس كده يا بنات. بصوا الشكل ده كده. بصوا الحاجات دي بقى كده بتتشال. والجلد طبعا الزياده ده مش حلو. يا ريت بقى برضه معاكي سكينه حاميه تساعدك اكتر. قبل ما تشغلي الميه تشيل الجلد الاول عشان برضه ما يسيبش برضه الحوض عندك. بصوا كده تبقى قشطه كده معاكي. بصوا كده. طبعا بقى كنت لسه بقى الشال طبعا في الغسيل، ونقعها طبعا في خل ودقيق وملح وليمون. بصوا كده. انا برضو الرقبه ما نحبهاش احنا كده بالجلد بتاعها، ملوش لازم. صعب يعمل الزفار للشوربه وكده. بصوا يا بنت كده. الكبده طبعا القولصه بتبقى فيها طبعا دهن كتير عن الكبده. ده بقى القلب بتاعها. نفتحه كده من الصفار بتاعه ده كده. نفتحه بقى كده عشان لو فيه طبعا السواد ولا حاجه. بصوا ده كده. القولصه بقى دي اللي بتبقى مليانه. بصوا يعني بالسكينه تبقى سهله كده. ايه لو سكينه حاميه تبقى سهله معاكي تشتغلي كده بسرعه. بصوا كده. بصوا بقى يا بنات، انا حابه في ميه كده وخل ودقيق وماء كمان. طبعا نضفتها بقى من الجلد خالص، بقى ده شطفه حلوه كده الاول، وبعد كده بقى ايه انا حابه في الحاجات بتاعتها. بصوا تحت الجلد كده لو في بقى ريش كده ولا حاجه صغير كده بنشوفه كده بايدينا. بصوا كده يعني زي ما بيقولوا كده نبرشها جامد كده يا بنات. بصوا كده نخليها تلمع كده معايا بقى الدبوس. بصوا بقى عامل ازاي. مشي بس الاول الجلد الكبير الاول كده بتقطعيه بالسكينه، وبعد كده تخشي بقى عليها تاني شطفه حلوه كده لو فيها ريش ولا حاجه كده. والجلد الناعم اللي عامل زي الشفاف الابيض ده بيتشال كده. بصوا كده بالشكل ده كده تبقى قشطه كده. طبعا الجناحات بقى لو فيها بقى ريش زي كده بتفرد كده او بالسكينه. نفتح الدبوس كده بقى الدبوس الوقت يعني انها جامد كده. هو بايديكي كده وفي اي ريش كده بيطلع معاكي من تحت جامد كده. بصوا
غسلتها طبعا غسله حلوه كده من اي ريش ولا اي حاجه. طبعا بقى خمرتها كده في ميه وليمون، ليمونتين كده حلوين كده عشان الزفاره. معايا بقى معلقتين كده دقيق كده يا بنات كده. طبعا الدقيق جدا حلو قوي للفراخ عشان بيشيل الزفاره. معايا بقى الملح بتاعنا والخل، برضه الخل ده اساسي برضه، الملح. نحها بقى كده يا بنات كده 10 دقايق كده او ربع ساعه. وانا كده قطعت البصل كده اعملها كده بحله كده. كنا قطعت البصل كده والفلفل. وبعد كده بقى ايه نرجع بقى نغسلها كده غسلتين كده 3 تاني، بس ننقعها الاول ايه في الحاجات بتاعتها ديت بالشكل ده كده عشان الزفاره. بس سيبنا بقى الفراخ بقى يا بنات بقى تتنقع كده بتاع ربع ساعه كده. طبعا جبنا بقى حله وجبنا فيها بصلتين كده احمر كده يا بنات، ومعانا بقى فلفل الوان يعني احمر والاخضر ده. لو عندك برضو اصفر ممكن تحط، عندك جزر ممكن تحط، بس انا ما عنديش اصفر ولا عندي جزر عادي يعني. بس الاكل ده بصراحه ما تنفعش الا ببصل احمر، تحس كده هو ايه بتاع بدي الاكل كده مسكر. ولو عندك برضه بصل ابيض مش مشكله، لو موجود عندك يعني ما توقفيش يعني حالك يعني عشان بصل احمر، بس لو عندك يعني تعملي بيه. هنقطع بقى يا بنات بقى الفلفل ده كده ومع البصل كده. الخلطه دي بتدي طعم جميل جدا للفراخ، تبقى اسمها كده في حله كده. نقطع بقى البصل ونقطع الفلفل، اي تقطيع بقى مش لازم كده اصلا هيستوي مع الفراخ يعني. اي تقطيع كبير صغير مش فارق كده اصلا لما يستوي هيبقى طري. برضو الخلطه دي برضو ممكن تعملي بقى برضو لحمه، تقطعي كده اللحمه كده مكعبات كده صغيره كده، تعمل الفراخ عشان تستوي بسرعه. بس يعني حلو التقطيع ده كده مش وحش اهو. هما 3 بصلات كده حلوين. طبعا الخلطه دي يا بنت ممكن تاكل بقى برز كده، رز ابيض، رز بشعريه، اي رز. لازم بقى يا بنات الفراخ تتنقع في خل كده ودقيق وملح وليمون عشان طبعا الزفاره يعني. تنقعها الاول كده وتغسلها غسله حلوه زي ما انا غسلتها كده معاكم كده، وتبداي بقى كده تشتغلي في الحاجه بتاعتك. بصوا نقطع اي تقطيع كده، مش شرط بقى نجيب بقى القطاعه وتقعدي بقى تقطعي كده، لا انت واقفه على على طول متاخدش وقت كده. بصوا بالشكل ده كده. البصل الاحمر ده بقى ينفع بقى لكباب الحله، اللحمه، الفراخ، للبانيه لو انت هتتبلي بانيه. صراحه بيبقى حلو قوي البصل الاحمر بالحاجات ديت. انا بتعمل لو تسلق بقى لحمه لازم بصل ابيض، تسلق فراخ لازم بصل ابيض، يعني كل حاجه ولا حاجه يعني. ما ينفعش البصل الاحمر ده تسلقه في الشوربه مع الفراخ، بيعمل له مسود كده ومش حلو كده. احنا قطعنا بقى البصل. مكونات بقى لسه نقولها بقى واحنا شغالين كده. نحط مكعب ماجي. بصوا قطعنا بقى بالشكل ده كده كده كده. لما يستوي بقى بيطرى كده. بصوا الفلفل بقى نفس الموضوع. لو برضو عندك جزر يبقى حلو، عندك فلفل اصفر برضو يبقى حلو برضو مش وحش. طبعا بقى خلينا البوجاز يا بنات بصراحه قشطه يعني. بصوا عامل ازاي بيلمع ازاي، مخدش معانا وقت خالص البوجاز ده. المطبخ رايق والمواعين كده نظيفه حواليكي ومتشطبه الحوض، البوتاجاز منضفاه، تبقى الاكل سهل كده حواليك ما بياخدش معاك وقت. اما بقى لو البوتاجاز وسخ والمواعين طبعا مكركبه حواليك مش هتعرفي تقفي. كل ده كده رايق حواليك في ثواني كده بتعملي الاكل كده مادام كل حاجه نظيفه كده حواليك. تعالوا نقول بقى الكلام ده لسه بقى البنات بقى اللي بادئه كده يعني لسه متجوزه جديد وكده، نشجعهم يعني.
هنعمل بقى معاكم بقى حاجه كده عشان ايه نشجع بعضنا كده. مش عايزه اقطع في الفيديو عشان اوريكم يعني الاكل بصراحه سهل مش صعب، عشان كده ماشي معاكم خطوه بخطوه. احنا كده خلصنا. طبعا بقى نخلص الحاجات دي نحط المكونات على طول. نحط مكعب ماجي، ونحط سمنه، نحط البهارات، نشوحهم كده، وبعد كده بقى نشرب الفراخ بقى شطفتين كده حلوين كده يا بنات. طبعا بقى ريحتها بتقلب الشقه بصراحه جميله. عايزه بقى تاكلها كده لما تستوي تبقى برضه حلوه. عايزه تطلعها بقى في صينيه تديها وش كده في الفرن كده تحمر كده برضه تبقى جميله. يعني ساعات تعملها كده ومره كده ومره كده. يعني السكينه لو حاميه معاكي في ثواني هتقطعي كل ده كده زي ما انا قطعته كده. شوف ثواني الواحد خلصه. مش اكيد بقى انت شايفاه بقى اللي هو ايه قطع كبير، بس لما يستوي بقى هتلاقيه دايب كده معاكي كده وطعمه مسكر وجميل. ما تلاقيش الخضار يعني تخين قدامك كده او كبير كده، لا حلو. صراحه بتبقى اكله سهله جدا وخفيفه متاخدش وقت. يعني مش ثواني كده تعمليها لعيالك على طول. او لو واحده موظفه ولا حاجه تطلع كده الفرخه تنقعها كده وتغسلها غسله حلوه. تقطع بقى البصل كده على الفلفل، على عندها جزر، وتيجي مشوحاها كده وتيجي بقى حاطه الفرخه. بصوا يا بنات مخدتش الوقت معانا ازاي. كده بقى احنا ادنا بقى طبعا النار. نحط بقى السمنه بتاعتنا عشان نحط بقى فيها غلط خالص كده. بتاع معلقتين كده بس تكون مليانه كده. وانت حابه تحط زيت ممكن تحطي. نقلب بقى كل ده كده مع بعض كده. لازم نشوح الكلام ده كده كله الاول، بعد كده نحط الفراخ بتاعتنا. كده بقى السمنه كده حلوه 3 معالق كده حلوين، بس طبعا مش مليانه قوي يعني عشان هي لسه سايحه. نحط بقى مكعبين ماجي. نكسرهم بقى كده. نحط المكونات بتاعتنا. فلفل اسمر، بابريكا، نحط بقى رشه قرفه. من القرفه ده اصلا بتبقى جديده يا بنات، يعني حاجات بسيطه كده بتاع ربع معلقه كده او اقل من ربع معلقه. نحط بقى كمون. انا بهارات فراخ. انا بقى 7 بهارات. انا بقى الملح ده اخر حاجه. تعمل تستوي برضه النار برضه لو عايزه ملح فيها ندوقها، بس مش هنكتر الملح اللي في الدلوقتي. نحط بتاع ربع معلقه او نص معلقه كده في الاول. لما تستوي كده برضه ندير الحوض بتاعها. لو محتاجه ملح برضه نحط لها. هنقلب بقى كل ده كده. لازم بقى نشوح كل ده كده مع بعض كده، مع البهارات مع الماجي. نحط بقى رشه كده بصيني كده تخلي طعم الاكل جميل كده. بصيني جميله جدا.
هغسل بقى كده الفراخ بقى كده خلصنا بقى الخلطه بتاعتنا. نغسل بقى الفراخ كده غسله حلوه كده واشطبها كويس، وبعد كده بحطها نوطي بقى النار شويه ونسيبها. بقى الخلطه طبعا بتاعت الفراخ طبعا موطينها على النار كده وسايبينها تتشوح كده كده. على ما اغسل بقى الفراخ يا بنات، هغسل بقى الفراخ معاكم طبعا قاعده كده داخله اكتر من ربع ساعه. اشوفها تبقى حلوه كده، لان كده مجموعه كده بقى اكتر من ربع ساعه يا بنات. بصوا المسحوق بقى اللي احنا حاطينه ده يا بنات اللي هو اللي عباره عن ليمون وخل ودقيق وملح، ده طبعا بيحط الزفاره لما تبقى معاها كده. كاسر الفراخ بصي بتزن ازاي معاكي، بصي مش مدهنينها كده. الفراخ عامله ازاي برضه شفتوا ازاي. بقى كام شطه كده بقى قرنصه كان فيها دهن بقى كتير. الجبن الابيض ده كده بصوا دخل دي جوه السوق كده كده وفتحها كده. ده بقى بقلبي مش عارف طبعا لازم تفتحيه كده عشان لو في حاجه كده دم مخزن ولا حاجه. بقى شطه كمان كده. انا عارفه يا بنات طبعا الفيديو طول عليكم، بس حبيت بس اعمل معاكم خطوه بخطوه كده، يعني اوريكم الحاجه اللي انا بعملها هتعرفوا يعني. طبعا غسيل المواعين طبعا مش صعب ولا البوتاجاز ولا الاكل، والله يا بنات طبعا كل ده سهل جدا. بس المطبخ طبعا لما يكون نضيف تلاقي نفسك شجعت كده وخلصت كله ورا بعض. بصوا كده لما تلاقي بقى الميه بتاعتها كده البيضه كده دمت كده هتلاقي نفسك خلاص كده. كده يا بنات طبعا شوح لها. بصوا نجيبها كده نص بقى الفراخ كده مفيهاش ميه، اشوحها بقى شويه كده مع الفراخ ونبدا بقى نحط بتاع كوبايه ميه كده او كوبايتين، مش كتير يعني نحط مش نكتر ميه، بس نص كده الفراخ جامد كده من اي ميه كده تحت غسيل كده. انا هحط بقى في الخلطه دي يا بنات بس اعمل دلوقتي شويه كده نلاقيها بس كده تتشوح كده الاول. والله الخلطه دي جميله يا بنات لما تتاكل طبعا برز ابيض او بشعريه زي ما انتم حابين تبقى جميله جدا. نخلي كده الخلطه كلها كده تخش في الفراخ كده. طبعا لما تسلقوا بنات ما اعرفش ما ينفعش بقى تقلبوها كده عشان ما تهريش منكم. هنقلبها جامد كده عشان الخلطه بس تخش، هي لسه نيه. لما تستوي هنقلبها طبعا بالراحه جدا عشان ما تهريش مننا. نغطيها بقى كده ونسيبها بقى بتاع نص ساعه كده. بنحط بقى كوبايتين ميه بالشكل ده كده. عندنا كده صدمه كده بالتوابل والحاجات اللي احنا حاطينها دي كده اتشوحت مع بعض شويه. وبعد كده نبدا نحط الميه كده بتاعتها، مش هنكتر طبعا البنات ميه كتيره بالشكل ده كده
مش عايزين طبعا تبقى مليانه كده، حاجات بسيطه كده تستوي بس فيها عشان ما تستحش منها من تحت. نطبق بقى طبعا بقى الحوض يبين بقى كان بقى الزفاره. طبعا بقى بنكمل بقى الاكل. طبعا بقى لازم نصبنه بقى عشان الزفاره، ما ينفعش طبعا نعمل اكل يا بنات في الحوض بقى زفر معانا. بدل ما غسلنا الفراخ لازم بقى نغسله كده مطرح الزفاره كده، والحنفيه مطرح ماسك كان تفتحي كده الحنفيه كده وتسكيها. بصوا كده يا بنات عشان طبعا الزفاره بتاعت الفراخ. كل حاجه بقى حوالي نحط بقى بالغسل كده. وننشف برضو كده حوالي الحوض عشان الميه. كده بقى طبعا انتفضت بقى على الفراخ يا بنات. بصوا طبعا استوت ازاي. شوف بقى الخلطه بقى بتاعتها عامله ازاي، والله العظيم جميله يا بنات. طبعا شوفت بقى الصدر، شوف بقى الصوص بتاعها عامل ازاي. بصوا يا بنات طبعا ده بقى تاكل بقى بالرز. طبعا شوف طبعا عملنا بقى الشوكه كده في الصدر كده. بصوا شوف ده بقى ازاي. طبعا ما كملتش بقى حاجه. طبعا عليها نعمل بقى رز بشعريه يا بنات. نحط بقى الرز ده كده الشعريه كده. نحط بقى زيت. نحط بقى حته سمنه كده صغيره كده. هي بتاع معلقه كده بس، مش طبعا مش مليانه يا بنات، حاجات بسيطه كده بتدي نكهه حلوه قوي بالرز مع الزيت السوق كده. عندنا الفراخ دي يا بنات طبعا ايه، في ناس بقى احنا بقى ساعات بناكلها كده، يعني في ناس بتاكلها كده، وساعات بقى بنحطها بالفرن كده، نحطها في صينيه. انا بقى ان شاء الله نعملها كده معاكم. نحطها في صينيه كده تاخد وش كده، تبقى جميله جدا. وبرده كده برده حلوه مش وحشه، انا بنزهق منها ناكلها كده، وساعات ناكلها كده. فمره كده يا بنات بقى ارجع لكم تاني. كده يا بنات بصوا بقى الشعريه طبعا مش عايزاها بقى تتحمر قوي يا بنات، يعني اللون الذهبي كده، ما تخليش الرز طبعا مغمق كده معاكي. الرز كده حلو كده اصفر كده حلو كده مزهزه كده. كده اقلب معاكم الحبه دول كده للدرجه اللي انا هوصل لها. طبعا تبقوا انتوا عارفينها كده، البشريه كده حلوه ده اللي معاكم ده جميل. طبعا بقى غسيل الرز دلوقتي وتغسله كويس. طول ما انت واخده ايدك في الرز كده في معلش اسف في البتاع ده الشعريه عشان طبعا ما تكسرش منك، عشان بصوا لازم تبقى واقفه كده عليها عشان تحمر بسرعه. بصوا بقى كده نحط بقى الرز بقى كده، نحط بقى شويه. لازم يتصفى كويس كده منه مفيش الميه بتاعته. حطوا مكعب الماجي. طبعا بقى مكسرها كده يا بنات، مينفعش تحطوها سليمه لازم تتكسر كده معاكم. وبنت بقى طبعا نقلب برده كويس كده عشان لو في حاجه متكسرش ولا حاجه بالتقليب كده دايما كده. لو في حاجه متكسرتش كده نقعد نقلبها كده. نحط بقى الملح، نقلب بقى كده نشوح الرز كده مع الشعريه كده بالماء كده بالملح كده. نعلي بقى النار. شوفوا بقى لون بقى الشعريه عامل ازاي يا بنات. بصوا اللون بقى جميل ازاي. طبعا بقى لما تغمقيه تبقى شكلها وحش خالص في الرز، المسلوق ده كده في الرز مش حلوه. نحط بقى الميه بتاعتنا.
ونشوف بقى لو محتاجه ملح برضه نحط لها تاني. بصوا بقى يا بنات لازم اقلب كويس كده. ولو انت بقى عندك شوربه ممكن تحط شوربه عادي، عندك شوربه لحمه شوربه فراخ، ما عندكيش ممكن تحط ميه كده، تحط مكعب ماجي بتبقى جميله جدا. انا اكتر بصراحه اكتر الناس يعني بحب اعملها كده بميه واحط مكعب ماجي، بيبقى جميل جدا وريحته تحفه. بصوا كده ميته حلوه مظبوطه. شوف بقى الملح يعني بس ذره ملح كده، بس ذره كده، حاجات بسيطه كده يعني، حاجات بسيطه كده يا بنات كده. بالنسبه للميه تبقى على وش الرز كده، ما يكونش عالي عشان ما يتعجنش منك. يشرب بقى يا بنات خالص وينشف خالص كده يا بنات. نبدا بقى نوطي عليه وما نقلبوش برده، يعني لو شرب ونشف هنغطيه بس كده ونسيبه. بعدها بربع ساعه او 10 دقايق بنبدا بقى نقلبه عشان الرز يطلع كده مفلفله كده معانا، وتطلع رزها برزيتها كده. كده يا بنات بقى نشوف بقى الرز مع بعض كده يا بنات. طبعا بقى احنا ايه لازم بقى بصوا بقى كده بقى نشف خالص ازاي، مفيش بقى ولا ميه، ناشف خالص. طبعا مش هنقلبه، هو بيشرب خالص كده وبينشف. بنوطي عليه لغايه ما يستوي خالص، بنفلفل كده تطلع بقى رزها برزيتها كده. معانا بقى يا بنات بقى الفراخ بتاعتنا، معانا بقى جايبين صينيه. بصوا نطلعها بقى كده بسرعه كده مع بعض كده يا بنات. طبعا انا هريها جامد عشان كده بنسيسها كده بالراحه. بصوا نحطها بقى كده، جميله جدا والله وريحتها تحفه ومبتاخدش وقت وسهله جدا. يعني الاكله دي بصراحه سهله جدا، مخدتش وقت معانا. بصوا نطلعها بقى كده كده يا بنات اهو. طبعا مسويها جامد عشان كده ايه بسيسها كده عشان تبقى لنا ايه حلوه كده في الاكل، تبقى مستويه وحلوه. الحمرا بقى طبعا بقى في ده وش كده في الفرن. الصينيه بتجيبيها ما تحطيش فيها حاجه خالص غير بس الفراخ، قطع الفراخ كده بترصيها كده في الصينيه. ده بقى يبان ده بتاكل بقى مع الرز اللي احنا عاملينه ده، اكله جميله طبعا جنب الزيتون. طبعا احنا مخللين طبعا معاكم الزيتون طبعا جميل جدا، ان شاء الله هتجربوه برده. حطها في الفرن بقى يا بنات واقدم لكم ان شاء الله مع الرز. وكده بقى يا بنات خلاص بقى كده خلص كده الروتين بتاع المطبخ. طبعا اتمنى بقى الروتين يا بنات يكون سهل عليكم، ما يكونش تقيل، ويكون حتى طبعا مش صعب عليكم. دي بقى الفراخ يا بنات اللي احنا عملناها، وده بقى اللي هناكل بقى جنب الرز. الصوص ده جميل جدا يا بنات. ممكن برضو يتاكل بعيش، يتاكل برز ابيض، رز بشعريه زي ما انتوا عايزين. وده بقى الرز يا بنات. طب انت عايزه تعملي بميه، عايزه تعملي بشوربه، اي حاجه زي ما انت عايزه. ما عندكيش شوربه ممكن بقى شويه ميه كده ومكعب ماجي، بيبقى جميل جدا والله مفلفل. بصوا الحبايه حبيتها ازاي. وده بقى يا بنات الزيتون اللي عملته معاكم قبل كده، طبعا لازم ناشف جدا والفلفل بتاعه مش طار ولا حاجه، جامد جدا. ان شاء الله هتجربوا برضو الزيتون ده وهتقولوا برضو في التعليقات تحت اللي هو طبعا جامد جدا وهتكتبوا لي. ودي بقى الفراخ يا بنات اكن بقى مشويه، والله ريحتها جميله جدا وقلب الشقه وتجنن. ان شاء الله جربوها. انتوا بقى حابين تاكلوها كده من غير ما تدخلوا الفرن برضو براحتكم، حابين تحطوها كده جوه الفرن كده برضو تبقى جميله جدا ومقرمشه ومحمره كده. اتمنى بقى الروتين بقى مطبخ دنيا يعجبكم يا بنات ويكون سهل عليكم. ولو عجبكم بقى الروتين تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كده يا بنات بقى معانا طماطم طبعا هنخزنها يا بنات. بصوا طبعا مصبيه الحوض الاول غسله حلوه كده وحاطه طبعا في الحوض. هنخزنها طبعا يا بنات مش هنسبكها ونقطعها. طبعا طبعا بس الفيديو هتعرفوا بقى نخزنها ازاي. بصوا غسلها بقى كده غسله حلوه كده. طبعا مش هنسبكها يا بنات، طبعا التسبيكه طبعا ايه مش يعني هتسبكيها وبعد كده لما تحتاجي تسبكيها طبعا للاكل تبقى طبعا نخلط طبعا المعده يا بنات. انت بس بتشيليها كده سليمه كده في اكياس طبعا، وبتطلع بقى الكيس بتنقعها في ميه كده بتاع ربع ساعه. تجيبي بقى الخلاط اكنك لسه جايباها طبعا حالا من السوق، احسن ما تسبكيها في الاول وبعد كده تسبكيها طبعا في الاكل يبقى ايه مش حلو بصراحه. انما ايه دي جميله جدا بالشكل ده كده. بصوا
نغسلها مع بعض كده عشان اوريكم ايه اللي هي غسيلها سهل جدا وتخزينها سهل جدا. طبعا يعني ساعات الاوقات تبقى تيجي على اوقات يا بنات طبعا الطماطم بتبقى غاليه جدا، وساعات بتيجي عليها اوقات برضه بتبقى رخيصه. طبعا نستغل بقى اللي هي رخيصه ونجيب كده ونخزن كده في الفريزر. كده دعكيها جامد كده بايديكي عشان لو فيها رمله ولا حاجه كده لازقه فيها. كل فتره كده ما تنزلي كده السوق تجيبي حبه كده مع الاكل طبعا وحاجتك تخزنيهم كده على طول كده مياخدوش وقت، سهله جدا. جيت في يوم كده ما نزلتيش بتطلعي الكيسه على طول تنقعيها كده في ميه من غير ما تغسليها عشان طبعا انت غسلاها، يعني شايلاها كده نضيف في الاكياس كده. نجيبها كيس التلاجة كده ونخزنها بقى، كيس بقى كيلو كيس نص زي ما انت عايزه حسب الطبخه بتاعتك وحسب طبعا الاسره عندك. بصي بقى بالشكل كده بتلمع. نجيبها الطماطم بقى السليمه كده بالشكل ده كده، متكونش بقى مخرمه فيها حاجه، لا نقاها كده سليمه كده ونضيفه كده. كمان بيسهل عليكي كمان لما تيجي مثلا تيجي تنزلي السوق تجيبي حاجات، الطماطم دي طالعه من دماغك خالص، انت مخزنه حبه حلوين دي بس على قد الاكل. طبعا الطماطم عندك ما بتشيلش مثلا هماه ولا حاجه، ساعات بتوصل كده ل20 او 30 جنيه الطماطم. لا لما تكون رخيصه كده نجيب حبه كده حلوين كده نخزنهم ونرميهم خلاص كده ورا ظهرنا كده خالص. نطلع بقى ساعه الطبخ نطلع بقى كيسين حسب بقى الطبخه اللي عندك. بصوا يعني ما كملناش حاجه وصلنا نصهم، بس قلت اغسلهم كده معاكي كده وندردش على الطماطم. خزينها سهل جدا. بصوا ما كملناش حاجه ازاي وخلصناهم ازاي. بس اهم حاجه وانت بتغسليها تدعكيها جامد كده بايدك، تحسي كده بالزنه دي كده اللي هي بتزنق معاكي كده عشان تعرفي اللي هي تتغسل. عشان طبعا لما تيجي تنقعيها مش تغسليها تاني، تنقعيها كده نقعتين كده تغير ميه كده مرتين بتاعتها تلاقيها فكت معاك على طول. تبدأي بضربات في الخلاط وبعد كده بقى تصفيها. ولما اجيب بقى الطماطم تجيبها كده ناشفه كده سليمه بس تكون حمرا طبعا، بس تكون ناشفه متكونش طريه، تبقى كده ناشفه كده معاكي كده. بالشكل ده كده حمرا كده. بلاش البيضه دي هتخلي طبعا الطبيخ عندك ابيض وتضطر طبعا تحطي الصلصه، انما لما تلاقيها حمرا مش هتحتاجي الصلصه خالص، تحطيها على طول كده. بس طبعا اهم حاجه تصفي الاول من التفل بتاعها، تصفيها كويس كده مضربات في الخلاط. بعد احنا كده خلصنا الطماطم كده نجيب بقى الاكياس ونكيس بقى الطماطم دي. انا بقى بحب اجيبها بقى بات كده سليمه كده واخزنها، بتبقى بصراحه جميله، ما بحبش ان انا اعصرها خالص. كده بقى يا حبايبي طبعا غسلناه بقى غسله حلوه كده معاكم. طبعا بقى جايبين بقى الاكياس، طبعا الكيس بتاع التلاجة يا بنات. بصوا دي بتاعت اللبن ديت بنحط فيها اللبن كده، تبقى منك بقى كبير وفي صغير، تجيب بقى الكبير احسن. ايه مزنقش كده الطماطم كده في الكيس، نخزنها كده بقى. وحاولي كده تطلعي من الكيس كده الهوا كده، تدوسي عليه كده يا بنات كده ما يخش فيها هوا كده.
نحطه بقى كده. ده كده بتاع نص كيلو بقى يا بنات. نعمل بقى كيس كده وكيس كده. لما غسلناه طبعا مع بعضنا طبعا ما خدش وقت معانا، غسلناه كده غسله حلوه. تجيبي بقى تنقعيها في ميه متغسلهاش بقى تاني، هي كده بقى نضيفه. نعمل بقى كيس كده بقى كيلو، كيس ونص. ده كده بقى كيس كبير بتاع كيلو بقى كده طماطم، يعني لو عندك بقى محشي ولا حاجه طلعي بقى كيس كبير كده. بصوا ده كده بقى كيس كيلو. تيجي بقى تنقط الطماطم زي ما قلت لكم كده بتبقى حمرا كده وناشفه، مفيش فيها صلصه. كده بقى ننزل بقى السوق نجيب بقى حاجتنا بس. الطماطم دي بقى خلاص كده مخزنينها، مش هنعمل بقى حسابها خالص. فايه بخف عليكي كده على الاكل بس، السوق ممكن تجيبيه بس كده حاجه خفيفه كده على طول. الطماطم بقى عندنا في الفريزر متخزنه، غيرت بقى ما غليتش ما احنا مخزنينها. ممكن بقى تجيب على قد السلطه بس كده، والطبخه عندك بقى في الفريزر. الطماطم دي للطبخه بس. محتاجه بقى سلطه بتجيب نص كيلو بس، حتى لو غاليه بتجيب نص كيلو بس طماطم. بقى نصب كده صغيره كده. وكده يا بنات بقى خلصنا بقى تخزين الطماطم. طبعا بقى كيسناها. شوف بقى يا بنات والله ما خدت معانا وقت، وسهله جدا. ولما تيجي بقى تجيبي حاجتك هتبقى دي خلاص مخزناها، مش هتفكري بقى في طماطم تاني. وطبعا بنخزنها بقى في الاكياس يا بنات. بنجيب بقى على قد بقى الطبخه كيس كيسين، كيس صغير. عندك مثلا حبه شوربه خضار بتجيبي كده حبه كده كام واحده كده تخزنيها كده في ميه كده. وخلاص على كده يا بنات. وده بقى تخزين الطماطم.